تبدل. واحد المنظر ما تبغيش العدو. كنشوف راسي في المراية كنتخلع، كنقول واش شنو هادشي، واش انا غنبقى هكا، واش عرفتو. تصدمت، وفي نفس الوقت كان درس من عند الله ولا امتحان من عند الله اللي خديت فيه واحد العبرة. تخيلوا فاش وقع لي المشكل وليت كنشوف راسي في شكل اخر، وليت كنقول يا ربي نرجع غير كيف كنت، بقيت بغيت والو، بقيت بغيت نبدل حتى حاجة في راسي، اللهم كي كنت ولا هادشي اللي وليت فيه. فالحمد لله على لطف الله. كان خصو يدار وجهها هي داير وصغير. عشان انا مثلا ماشي اول مرة تجي عندي patiente ديالي وكنعرفها مزيان وكنعرف les critères de وجهها. الوجه ديالها ضعيف وعندها la mâchoire زوينة، ما كانش خصها تقيس فيها اصلا. Alors جات دارت واحد deux angles كبارين هنايا اللي هما des angles اللي كيكونوا عند الراجل ماشي عند المراة. جات عرضات هاد البلاصة بزاف، عاودنا même chose اللي هي شي وجه ديال الراجل. Donc هاد la partie ديال وجهها كامل injectيتها، elle a été trop injectée و injectée بواحد الطريقة كما قلت بحال ديال الرجالة. Donc الوجه ديالها كامل تقال لتحت، ولا وجه سناء كيبان بحال المربع. Alors من بعد فاش مشى فاش تفش ولا كيبان لينا واحد البلاصة طالعه واحد البلاصة خارجه واحد البلاصة. Donc حنا نحاولوا اننا نصلحوا هاد المشاكل كاملين وكنرجعوا كيف ما انا دابا دايرة مع سناء كنكملوا معاهم في les complications. Alors ال message اللي نبغي نوصل، الله يخليكم الناس ديال سناء اللي متبعينها، حاولوا تبارطاجيو حتى مع الناس اللي كتعرفوا، حاولوا هاد المعلومة diffusa بيناتكم فين ما كنتي وهضروا عليها. message ال message هذا، message هذا principe خاص يكون عندكم. بغيتي تعطي دير شي حاجة سير عند الطبيب، راه الطبيب ماشي جا ولا طبيب، راه الطبيب قرا وقرا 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 وعرف كيفاش يدير la gestion وعرف l'anatomie. راه فاش كنشوف الوجه راه كنشوف شنو كاين تحت هذاك الوجه، شنو كاين في العروق منين دايزين، كنعرف كلشي. Alors الله يخليكم سيروا عند الطبيب وما تبقاوش تمشيو n'importe où. الا ما عرفتيوش هذاك الانسان راه طبيب ما تعطيش وجهك، الله يخليك. وجهها داكشي اللي دارت ماشي هو هذاك اللي خصو يدار، وجهها هي داير وصغير. عشان انا مثلا ماشي اول مرة تجي عندي patiente ديالي وكنعرفها مزيان وكنعرف les critères de.